السلام عليكم. النهاردة الوصفة بتاعتي غسول للوجه وللشعر وكريم للوجه والشعر، مكونة من 4 حاجات موجودة في كل مطبخ، رخيصة مش مكلفة، وهتتفاجئي من النتائج بتاعتها، ونتائجها يعني مفاجأة. وإن شاء الله هتدعيلي، وإن شاء الله يعني هتكرريها وتكتبي لي في الكومنتس إنك انتي استخدمتيها وكان أثرها رائع على الشعر. اولا اول حاجه في الوصفه الكرنبيت، وهو هنا واخده هنا انا ربع كيلو كرنبيت، ومخليه معاه الراس، لان الراس كلها فيتامينات واملاح. طيب هنقول ليه احنا استخدمنا هنا الكرنبيت. الكرنبيت بيغذي الشعر من الجذور للاطراف، بينبت الشعر. الكرنبيت فيه املاح لازمه لنمو الشعر. يعني بعد الصبغه الشعر تالف، الشعر مجعد. يعني الوصفه دي برضو مهمه جدا للشعر المجعد. بتديله فيتامين ب وبوتاسيوم وزنك وحديد، بتديله كل الفيتامينات اللي هي الكرنبيت. بالنسبة للوش بيحفز على إنتاج الكولاجين للبشرة وكمان للشعر. بيغذي البشرة بطريقة مش طبيعية، بينعمها ويغذيها ويرطبها. وبالنسبة لحب الشباب بيشيل الرؤوس السوداء وبيطهر المسام من الدهون. يعني أنا الكرنبيت ده كنز، ولما اجي هستخدمه انا هقشر الراس بس، وهستخدم الجزء اللي من جوه. ده ربع كيلو كرنبيت. هستخدم معايا هنا بطاطاية وسط، مش صغيرة، وسط. والبطاطس للهالات السوداء وحب الشباب، تشد البشرة، بتفتحها، بترطبها، الحروق، الالتهابات، الشيخوخة الجلد. للشعر بقى هنا مهمة خالص لفرد الشعر. يعني الوصفة دي مهمة للشعر المجعد والشعر التالف والشعر اللي استخدمت الصبغة ومتأثر وجاف ومهم. يعني الوصفة دي بتعالج الشعر وبتعالج الوش. هستخدم معاها معلقة ملح كبيرة. هتستغربي، لا طب استخدمي معاها ملح ليه؟ لأن الملح لما بستخدمه حوالين اللي على الوش بيمتص الدهون وبينظف البثور. وطبعا أنا مستخدم معلقة ملح، ما هي مش ملح كتير يعني. هيبقى أنا على 4 كوبايات هيبقى ملح وسط، يعني كمان أقل من الوسط. بيمتص الهالات السوداء، بيمتص حوالين العين الانتفاخات، بيشد الجلد اللي تحت العين وتحت وحول الوش، وغني بالاملاح المهمه للوش. ولذلك انا مستخدمه الملح. ولو لاحظتي ان انا في الوصفات، معظم الوصفات بتاعي مستخدمه فيها الملح. فالملح هنا مهم جدا بالنسبه للشعر وبالنسبه للوش. بالنسبه للشعر بيغذي بصيلات الشعر، بيحفز الشعر على النمو، بيطهر الشعر من الفطريات والقشره، بينعم الشعر. الوصفة دي رهيبة في تنعيم الشعر وتنعيم الوش وتفتيحه وتطهير الوش من الدهون. بالنسبة للكمون بقى، يعني ده مهم جدا. هنا أنا بستخدم معلقة كبيرة أو معلقة، لا، معلقة هنا وسط من كمون ناعم. لو عندك كمون خشن أحسن، اللي هو مش مضروب في الخلاط، تستخدمي معلقة كبيرة. فهنا المعلقة. الكمون يا جماعة بينبت الشعر، بيعالج الشعر بعد اللي من تلفه، بيحفز نمو الشعر، بيطهر الشعر. يعني جميل جدا جدا للشعر وللوش. آه، الكمون فيه فيتامين اي للبشرة، بيفتحها والتجاعيد والهالات. بينعم الشعر وسكوته ويكافح الصلع، مضاد أكسدة، بيعزز البصيلات في الشعر. يعني رهيب. عشان كده أنا مستخدمة الحاجات دي كلها في الوصفة. وبعدين كلها رخيصة ومفيش فيها أي تكلفة. هستخدم هنا معاها 4 كوبايات مية. انا قشرت الراس بتاع الكرنبيت، اللي هي الغلاف اللي بره، لانه شديد، لو اتسلق مش هيتسلق. وقطعتها. راس الكرنبيت غنيه جدا بالفيتامينات والاملاح، مفيده جدا، فانا هستفيد منها، مش هرميها.
وهقطع اهوت. قطعت البطاطايه بقشرها، ما شلتش القشر بتاعها علشان القشر التغذيه بتاعت البطاطس اساسيه تحت الجلد الخارجي، فما قشرتهاش. وهستخدمها، وهحط هنا 4 كوبايات ميه. ممكن كمان هنا على الكميه دي احط حوالي 5 كوبايات ميه علشان استخدم الغسول اللي هيكفيني للشعر. 1 2 3 4. هستخدم كمان، هخليها 6 كوبايات، هزودها كمان كوباية يعني 5 كوباية 5. أنا ليه مزودة المية يا جماعة؟ علشان أنا هستخدمها غسول للشعر. 6 يعني أنا استخدمت 6 كوبايات مية. 6 كوبايات مية بما يكمل انك تغطي بيه البتاع. يعني انا استخدم كمان كوبايه 7. الميه اللي مستخدماها ميه من الحنفيه، ميه عاديه. يعني انا هستخدم 7 كوبايات ميه للوصفه دي، وهغليها واحط الكمون. يبقى انا هنا هستخدم 2 ملح بدل معلقه واحده، ومعلقتين يعني الكمون زي ما هو، معلقه كبيره كمون ناعم ومعلقتين ملح، وهغليهم لمدة ربع ساعة وارجع لك. هنا انا سلقت الكرنبيط وصفيتهم. المية ديت هي دي الغسول اللي هتستخدميها. المية دي اللي هتستخدميها على الوش وعلى الشعر، وهقول لك ازاي تستخدميها. الاول خليني في الكريم اللي هتستخدميه الاول، وبعدين نتكلم عن الغسول. انا هنا المية اهيت هصفيها. هحط كوباية كمان 1، واحط كوبايه وربع، واشوف القوام لما اضربه في الخلاط. يعني اهو، يعني يمكن كمان هنا كده القوام بتاعه يعني كوبايه وربع ميه. تحط كوبايه ميه احتياطي، ولما تضربيه بالخلاط وتشوفي هو سميك ولا يعني تشوفي سمكه. بعد ما نضربه في الخلاط هرجع لكم ونشوف هنستخدمه ازاي ككريم. ده الكريم اهوت، الكريم اللي هستخدمه على الشعر وعلى الوش. انا المفروض بتستني لما يبرد خالص وبعدين تضربيه في الخلاط. انا برضو احتياطي هصفيه، وممكن ما تصفوهوش، ممكن تستخدميه على طول لانه اوريدي مش ما فيش، انا مصفيه اصلا من الميه بتاعته. واهو بعد ما ضربت الخليط في التلاجة في الخلاط اهوت، اللي هي عبارة عن البطاطس، عبارة عن البطاطس والكرنبيط والملح مع الكمون، وصفيته. هو مش محتاج الصراحة تصفية، ولكن يعني ضمانا لانه ما يبقاش فيه اي شيء. لو لاحظتي سميك اهوت. هتستخدميه على وشك 2 3 في الاسبوع. رائع. تحت العينين وفوق كامل الوش، كامل الوش. بتستخدميه ممكن قبل ما تنامي، وبعدين تغسلي وشك بمية دافية. وتستخدمي بعدها مكعب تلج بعد ما وشك يهدى، وبعدين تستخدمي فازلين وتنامي. او تستخدميه هو هنا على تعمليه بعد ما عملناه كده، تحطيه كمكعبات تلج. يعني تعمليه في بتاعة التلج بتاعة التلاجة اللي هي بتعمل مكعبات تلج. فبيبقى عندك مكعب تطلعيه كل مرة وتستخدميه مكعب على وشك على طول. بيقضي على الحبوب الدهنية اللي في الوش، وينظف الرؤوس اللي في الدهنية اللي في الوش والحبوب السوداء، وبيلمع وشك وبيخليه منور ورائع وناعم وأبيض وجميل. ده بالنسبة للوش. بالنسبة للشعر بقى هتشوفيه غزة شعرك و... وفرده. واحنا قلنا ان الشعر الكيرلي ممتاز قوي الكريم ده له. هتلاقي شعرك اتفرد ونعم وبدأ يطول ويتغذى، وبقى كأنك حطيت عليه خليط من الزيوت ومن البتاع. وممكن تضيف عليه كمان معلقة زيت زيتون لما تستخدميه على شعرك.
او معلقه جوز الهند على حسب الزيت اللي بينفعك. ما عندكيش عادي، من غير زيت اي ده جميل جدا. بتستخدميه ككريم في الشعر. ازاي؟ بتحطيه ساعه وبعدين تبداي تشطفي شعرك من غير اي شيء. ما تغسليش شعرك بالشامبو، تستخدميه وتحطيه ساعه وبعدين تشطفي شعرك بس من غير اي شيء، بس بالميه. يعني معنى اصح بتحطيه على شعر نظيف، لازم يكون شعرك نظيف، وهتلاقيه شعرك اتفرد وجميل جدا. دي بالنسبة للشعر وللوش. المية اللي طالعة منه هتلاقي ازازة كاملة من المية، هتستخدمها كل يوم. للوش بتحطها في الوش في التلاجة من تحت، ده بيتحط في التلاجة من فوق. بتعملي منه على قد الوش مكعبات، وجزء تاني بتقسميه على هيئة كريم في برطمان، بتحطيه في الفريزر وبتطلعيه قبل ما تستخدميه لشعرك. قبلها ب10 دقايق بيفك على طول. بتقومي حطاه تدلكي بيه فروة راسك وتستخدميه زي ما قلت لك ساعة كاملة مع كيس شعر، وبعدين تبدأي تشطفي شعرك وهو نظيف. بالنسبة للمكعبات التلج زي ما قلت لك بتستخدميه مكعب تلج بيقضي على أي حبوب، أي التهابات، أي حروق، أي شيء في الوش، أي التهابات بتستخدميه، لأنه بتستفادي كده من التلج، من فايدة التلج، وبتستخدمي فايدة الكريم. أما هنا المية أهي الغسول للشعر، بتستخدمي للشعر إزاي بقى؟ بتغسلي وانت في الشاور بتاعك تغسلي شعرك عادي، وبعدين تقومي حطاه على شعرك، وتحطي على شعرك كيس الشعر. على ما تخلصي الشاور بتاعك لمدة 5 دقايق تشطفي شعرك بس بالمية. يعني ده هيقعد على شعرك حوالي 5 دقايق لمدة الشاور بتاعك بس. على الوش كل يوم. رائع، تقدري تستخدميه قبل النوم وتحطيه على وشك للصبح. رائع مع الفازلين، ممتاز. من هنا انا كده، وعندي الميه اللي طالعه منه حوالي ازازه كامله، بحطها في التلاجة، بتكفي في التلاجة، ما بيحصلهاش اي حاجه لمده اسبوع اسبوعين، ما بيحصلهاش اي شيء. بتطلعي منه وتستخدميه كل يوم. بارد على الوش، دافي على الشعر، يعني بتدفيه على الشعر. اتمنى منكم المشاركه في القناه، واتمنى منكم انكم تدعوا لي وتدعموني، واشكركم. دعائي آه، اللهم اجعلني مقبولة في أرضك وفي سمائك. آمين لي ولكم ولأمة محمد أجمعين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشكركم في الله، والسلام عليكم.